السلام عليكم. فيديو النهارده من الخشب، برضو بواقي خشب وخشب يعني ايه قديم لميت انا شويه خشب كده من عندي ورتبت دنيتي كده ان انا اعمل حاجه للحمام في البلكونه، لان الحمام مبهدل لي الزرع ومش عارف احط شالية زرع ابدا لانه بيبوظها على طول. وبعد ما يبوظها مثلا خلاص واسيبها والرمله بتاعتها تنشف او الطينه بتاعتها تنشف، تلاقيه يجي يبيض في مكان الزرع، في شوال الزرع يبيض ويطلع. وبعدين كل ما اجي داخل البلكونه يخاف طبعا ويمشي. فانا فكرت بقى في الفكره ان انا اعمل له عين او منير، حاجه كده وسط، ما هياش كبيره وما هياش صغيره وبطريقه كويسه ان انا ابقى شايفه. عشان كده انا ركبت هتشوف وش سلك بتاع قفص عصافير، عشان فيه الباب بيتفتح اقدر امد ايدي اجيب زغاليل من جوه بتاع، وابقى متابعهم من خلاله شايفهم. وفي نفس الوقت عملت الجنب اللي من ناحيه بره سبته لهم مفتوح كده يطيروا ويخشوا، وعملت لهم حته يقفوا عليها يعني روقتهم. فمستني بقى طبعا ان شاء الله يطلعوا لي زغاليل فيه. هم طلعوا لي اكتر من مره على الزرع، وكنت حاطط لهم واحد كده قديم كنت عملته اي كلام كده وحطيته، كانوا بيبيضوا فيه بس كان اتبهدل وبقى شكله مش حلو. فانا شلته بقى ونضفت مكانه وعملت العين اللي حضراتكم هتشوفوها او السلاكه دي. طبعا انا عملت اقفاص عصافير كتير وعملت اقفاص للحمام كتير بس للاسف ما كنتش فتحت القناه يعني، كنتش بصور يعني. فان شاء الله نعمل حاجات مع بعض شويه شويه كده، نعمل حاجات ان شاء الله ونرجع للهوايه تاني بتاعه الطيور، ونعمل لها اقفاص ونعمل لها اثبات ونعمل كل حاجه. والبياضات سواء للطيور الكبيره او الصغيره، زي الزبرة والفينش عامة وطيور الحب كلها والكلام ده كله بنعمل له مقاسات وبنعمل له شغل حلو. الحمد لله انا كنت عامل شغل كويس جدا في المجال ده، بس زي ما بقول لحضراتكم انا ما صورتش. فان شاء الله نرجع لمجال فصل الطيور والسلكات، وان شاء الله تبقى كلها بالخشب. واجيب لكم بقى خشب ونقص مع بعض بقى كده 2 سنتي كده و1 سنتي ونعمل القوايم ونعمل الدنيا اللي بالكم فيها دي. اي حد لسه جديد او مبتدئ في المجال ده يتابعني، وان شاء الله هنعمل مع بعض حاجات حلوة ان شاء الله. واشوفكم على خير في الفيديو الجديد. السلام عليكم.